Salam alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Dans cet exercice, vous allez apprendre comment factoriser les expressions suivantes en utilisant les identités remarquables. Donc, en utilisant la première identité remarquable, je dois factoriser cette expression A. Donc, je dois passer par A au carré plus 2AB plus B au carré باش نوصل A plus B le tout au carré. Donc, اش خصني ندير؟ خصني نقلب على A et B. A عندي هي هادي و B عندي هي هادي. دونك نرد 25x au carré نردها كاملة au carré غتولي هي 5x le tout au carré حيت 5 fois 5 c'est 25. وهنايا غادي نخلي هاد الوسطاني حتى نرجعو ليه واحد نقدر نرفعها au carré غتولي هي 1 au carré. et tout simplement غادي نقدر نكتب 5x plus 1 le tout au carré. وهكذا درت لا فاكتوريزاسيون يعني حولتها من هاد ليكسبرسيون لهادي. ولكن خصني ضروري ندير لا فيريفيكاسيون وهي انني نتاكد بان هاد الفاكتوريزاسيون صحيحه. كومون سا انا غنوريكم. دونك الوسط شنو كنديرو 2 فوا ا فوا بي. دونك غنكتب 2 وغنضربها في ا اللي لقيت اللي هي 5x وغنضربها في بي. هادشي كامل خصو يعطيني هاد 10x اللي عندي الوسط. دونك 2 في 5 هي 10 في بي اللي هي 1 هي هادي هي 5 بجوج 10 في واحد هي كتبقى 10 في x كتبقى 10x. دونك هنا تاكدنا بلا راه عندنا صحيحه. وننتقلوا لا لو دوزيام اكزومبل. في لو دوزيام اكزومبل غادي نديرو b est égal 12x plus 4 plus 9x au carré. هنا ما طيحوش في البياج، ردوا البال. هاد ليكسبرسيون اللي كانت عندنا هنا في الاول هنا ولات عندنا في الاخر، وليكسبرسيون اللي كتكون الوسط عندنا هنايا في الاول. دونك هنايا بدلنا الحدود، اما كترتبوهم عاد كتديروا العمليه كيف ما هما اللي فين كديروها parce qu'il n'est pas dans la position classique. نردوها في لا بوزيسيون كلاسيك. دونك نرجع 9x أس 2 زائد 12x زائد 4. 9x أس 2 نردها هي 3x الكل أس 2 حيت 3 في 3 هي 9 زائد، وهنا عندي 4 هي 2 أس 2. ومن بعد كنقدر نكتب 3x زائد 2 الكل أس 2. كتبقى لي لا فيريفيكاسيون. شنو غندير فيها؟ خصني ندير 2 في a في b، يعني 2 في هاد a اللي لقيت اللي هي 3x في هاد b اللي لقيت اللي هي 2 pour vérifier le résultat. دونك 2 في 3 6 6 في 2 12 في x هي 12x. دونك الريزولتا عندنا صحيحه. ننتقلوا دابا لا دوزيام ايدونتيتي remarquable. a moins b le tout au carré est égal à a au carré moins 2ab plus b au carré. دونك خصني ناخذ هاد ليكسبرسيون هادي اللي هي سو فورم ديال هاد ليكسبرسيون ونردها على هاد الشكل هذا، يعني غندير لا فاكتوريزاسيون. دونك باش ندير لا فاكتوريزاسيون خصني نحدد بعدا a و b في هاد ليكسبرسيون. دونك هذه هي a وهذه هي b. خاص هاد a و b نرجعهم الكل أس 2. دونك 9 باش ترجع أس 2 خصني ندير لها 3 x الكل أس 2 موان عندي هنا بلوس 4 هي 2 أس 2. وكنجي لتحت كنكتب 3 x عندي هنا موان كندير موان. دائما كنشوف الاشاره اللي كاينه حدا ليكسبرسيون a موان b اللي هي 2 لو تو او كاري. كتبقى ليا كوم توجور غير لا فيريفيكاسيون. دونك لا فيريفيكاسيون شنو كتقول؟ في الوسط كنديرو 2 فوا a فوا b، يعني غندير 2 فوا a اللي هي 3x فوا b اللي هي 2. دونك 2 فوا 3 سي 6 6 فوا 2 سي 12 12x. دونك لو ريزولتا il est correct. ننتقلوا دابا ل b. Donc je vois clairement que cette expression il n'est pas dans la position classique.
الا لاحظتوا معايا مزيان عندي هنايا 16 اكس او كاري هي كتشبه لهاد 9 اكس او كاري، دونك هذه هي ا، غير هي جات الوسط، دونك هذه غتكون هي ا. 40 اكس دائما كنديروا 2 فوا ا فوا بي، يعني هذه اللي كتكون فيها غير اكس بوحدها ماشي او كاري، هذه كتكون هي ديك الوسطانيه، هي 2 فوا ا فوا بي. اللي فيها اكس او كاري كتكون هي ا، واللي فيها غير اكس بوحدها كتكون هي 2 فوا ا فوا بي، واللي كيكون فيها غير رقم واحد كتكون هي بي. ممكن هادو بجوج نقلبوهم، عندنا لا بوسيبيليتي هادي، ممكن بلاصه ما ندير ا زائد بي ندير بي زائد ا، نقدر نعتبر هذه هي بي ونعتبر هذه هي ا، غير هو كنصحكم تمشيو دائما بلو ميم برينسيپ باش ما تدوخوش. دونك اش غندير، اما غنرتب ليكسبرسيون ديالي، يعني نحط هذيك اللي اختاريتها ا هي الاولى تولي 16 اكس او كاري موان 40 اكس بلس 25، اولا نجي نخرجها ديريكتومون. دونك مبدئيا حنايا ديناها، ودابا غادي ندير غاسين لهاد 16 باش تولي هي 4 اكس لو تو او كاري، حيتاش هاد لو كاري هذا غير ديال اكس ماشي ديال هاد ليكسبرسيون كامله، ماشي ديال 16 اكس. باش تولي ديال ليكسبرسيون كامله كنديروا غاسين ديال 16 هو 4 باش تولي 4 اكس لو تو او كاري. عندنا موان كنحطو موان، كننتقل لهنا ندير بلس 25 حتى هي كندير لو غاسين ديالها وهو 5 او كاري. وبالتالي حصلت دابا على ا وحصلت على بي، كيكفي انني نكتب ا موان بي هي 4 اكس ناقص 5 لو تو او كاري. كتبقى ليا غير لا فيريفيكاسيون هي اللي كنديرها هنا. دونك هنا نورمالمون كنديروا موان 2 ا بي، هذه ا او كاري موان 2 ا بي بلس بي او كاري، دونك غنديروا 2 فوا ا اللي هي 4 اكس فوا بي اللي هي 5، وكنجي نفيريفي واش درت ريزولطا اللي درتها صحيحه ولا لا. دونك 2 في 4 8، 8 في 5 40، وهما ديجا عطاونا 40، اذا le résultat est correct. Et maintenant, nous allons factoriser l'expression a et b en utilisant la troisième identité remarquable, a au carré moins b au carré est égal à a moins b fois a plus b. Donc, هنا كنلاحظوا بلي عندي هذه على شكل a au carré moins b au carré. هاد a غنكتبها هي 6x moins 1. غادي ناخد a، غادي ندير ناقص بي، بي هي هذه، دونك قلنا على ان هذه هي ا وهذه هي بي. دونك ا موان بي سي ا موان 7 اكس بلس 2 فوا ندير معقوفه كبيره فوا ا بلس بي اللي هي 6 اكس ناقص 1 بلس 7 اكس زائد 2. دونك شنو درت دابا، انا انتقلت من هاد ليكسبرسيون هادي لهادي باش ندير لا فاكتوريزاسيون. نبدا نحل دابا في هاد العمليه اللي عندي. دونك 6 اكس غنحيد الاقواس، 6 اكس ناقص 1، هاد القوس مسبوق بناقص يعني الاشاره ديال الاعداد اللي لداخل كامله غتغير. دونك 7 غتولي ناقص 7 اكس زائد 2 غتولي ناقص 2 فوا 6 اكس ناقص 1، هنا قوس مسبوق بزائد لا أغير إشارة ما بداخل الأقواس، ثم كيبقاو لي غير لي كالكول. 6 إكس ناقص 7 إكس هي ناقص إكس، ناقص 2 ناقص 1 ناقص 2 هي ناقص 3 فوا 6 إكس زائد 7 إكس هي 13 إكس، ناقص 1 زائد 2 هي زائد 1. ودابا حصلت على لا فاكتوريزاسيون اللي خاصاني. ننتقل للعمليه الاخرى. لاحظوا معايا ان 4 اكس اس 2 ممكن نكتبها على شكل 2 اكس الكل اس 2، ناقص 9 ممكن نكتبها على شكل 3 اس 2،
زائد 2 إكس زائد 3 نخليها، ثم إكس ناقص 5 حتى هي غنخليها. علاش فكرت انا في هذه؟ حيت بان ليا بلا كاين هنايا 2 إكس وهنا كاينه 3، يعني هذه نقدر نخرج منها 3 وهذه نقدر نخرج منها 2 إكس. دونك خص يكون عندي بعد نظر قبل مني نشوف لوبيراسيون، نفكر في اشنو ممكن تفيدني شاك اكسبرسيون. دونك هنا هذه نقدروا نخرجوا منها هاد ليكسبرسيون باش نحصلوا على لو فاكتور كومان. دونك هنا عندي ا او كاري موان بي او كاري، شنو قلنا؟ كنديروا ليها ا موان بي فوا ا بلس بي، يعني 2x moins 3 fois 2x plus 3 plus 2x plus 3 هي هذه fois x moins 5 هي هذه. لاحظوا دابا معايا مزيان انني ولا عندي هنايا ان فاكتور كومان. في ليكسبرسيون الاولى هو هذا وفي ليكسبرسيون الثانيه هو هذا. دونك جو لو مي اون فاكتور 2x plus 3 puis j'écris tout le reste. هنا بقات ليا 2x moins 3 plus، وهنا بقات ليا في الطرف الثاني x moins 5. ما بقى ليا دابا الا نخرج العمليه ديالي بكل سهوله. نقوم بازاله الاقواس، 2x ناقص 3 زائد x ناقص 5. هنا ما قمتش بتغيير الاشاره لانني عندي اقواس مسبوقه بزائد. يكفي دابا انني غير نحسب الاعداد اللي بقاو عندي. دونك هنا عندي 2x زائد x هي 3x ناقص 3 ناقص 5، اضع نفس الاشاره واحسب المجموع 8. هكذا حصلت على لا فاكتوريزاسيون.